السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الثاني من سلسلة حلقات تصميم مشروع تطبيق أكسس من الصفر، يعني من البداية إلى النهاية. من بعد الجزء الأول اللي شفنا فيه كومون كريي لا بارتي الخاصة بلي طابلو ولي فورميلار. دونك في هذا الجزء الثاني غادي نكملو على لابليكاسيون ديالنا، وغادي نشوفو لي روكيت لي زيتا اي لي ماكرو. دونك قبل ما ندخلو لا كرياسيون دي روكيت غنشوفو فين وصلنا في لابليكاسيون. دونك اون كريي دي طابلو، طابل كليون، طابل كوموند، طابل برودوي. دونك انا عمرتهم ببعض الامثله لانه غنحتاجوهم في لا كرياسيون دي روكيت. وعندنا كذلك دي فورميلار، فورميلار اف كليون pour remplir la table client, formulaire commande F commande pour ajouter des commandes. وعندنا الفورميلار برودوي pour ajouter des produits. دونك هادو هما لي فورميلير اللي عندنا. وعندنا واحد الفورميلير سميناه انترفاس بور فاسيليتي لا نافيغاسيون في لابليكاسيون. فيه ثلاثه ديال لي بوطون: بوطون جيستيون دي كليون كتدينا الاف كليون، وعندنا بوطون جيستيون دي برودوي كيدينا الاف برودوي، وعندنا جيستيون دو كوموند كتدينا الاف كوموند. دونك لحد الان وصلنا لهاد الايطاب هادي. دونك بالنسبه لا كرياسيون دي روكيت او بيان لي روكيت دوموندي في هاد لابليكاسيون هادي، فهو كيتعلق باشنو بغينا من لابليكاسيون دير. يعني اشنو هاد لابليكاسيون بغات تحل لينا من مشاكل، واشنو الحلول اللي ممكن تعطينا هاد لابليكاسيون. فمثلا الا قلنا بغينا من لابليكاسيون تعطينا لا ليست دي كليون فهادي روكيت، ولا تعطينا مثلا لو نومبر دي كليون فهادي روكيت، ولا شحال تباع من برودوي، شحال باقي في ستوك فهادي روكيت، تعطيني لا ليست دي كوموند فهادي روكيت، تعطيني لا ليست دي كوموند مثلا ديال لو موا اكطويل فهادي روكيت. دونك ما عندناش واحد العدد محدد ديال لي روكيت، ولكن حنا غنحاولوا نديروا لي روكيت اللي بهم تقدروا تفهموا بعدا كومون كريي دي روكيت في ان ابليكاسيون. دونك هذا هو لوبجيكتيف. دونك اون غرو تو سكي ريشيرش، تو سكي فلتر، تو سكي كالكول، فهو كيتعلق ب لي روكيت. دونك غنبداو باول روكيت اللي هي لا روكيت qui permet d'afficher la liste des clients. Donc pour créer une requête كنمشي ل créer l'onglet créer، كنمشي ل création de requête. donc مادام انا بغيت la liste des clients خصني ajouter la table client. donc pour ajouter la table client كندير هنا clic droit afficher la table ونختار la table client وندير لي ajouter. sinon نمشي هنا à droite وندير double clic ويعطيني لا table client. donc غنعاود نمسح هاد لا table باش تفهموا مزيان comment ajouter une table في la requête. donc voilà afficher la table. voilà هما à droite كندير double clic على la table كيبان ليا la table هنا. donc la question هي la liste des clients. donc la liste des clients غالبا الكليون خصني افيشي بجميع المعلومات ديالو، لو نون بلادريس اكسيتيرا. دونك كندير واحد دوبل كليك هنا في لونطيط ديال هاد لا فونيتر وكندير كليكي غليسي هنا حتى يبانو ليا هنا لي شون عاد كيتسمى راه لا روكيت اي رومبلي. دونك ليطاب سويفونت هي كنسجل لا روكيت، كليك دروا اونغيستري، قلنا لي طابلو سبقناهم بالتي، لي فورميلار باف، لي روكيت نسبقوهم بار باش نميزوهم على لي طابلو اي لي فورميلار. دونك هادي غنسميوها ار ليست دي كليون. هادي سي اون روكيت كي بيرمي دافيشي لا ليست دي كليون تو سامبلومون. اوكي دونك غادي نسد لا روكيت نعاود نفتحها. فوالا هي اغوش دوبل كليك، فوالا سي لا ليست دي كليون. دونك هادي لا روكيت نيميرو 1. دونك نفتح لا طابل كليون ونشوف اشنو لي روكيت اللي ممكن ابليكي على هاد لا طابل. مثلا الا بغينا من لاكسيس يعطينا لا ليست دي كليون اللي عندهم في لا فيل 3 مثلا. دونك غنسد هاد لا طابل غنمشي كرياسيون دو روكيت. دونك غنأجوتي لا طابل كليون. دونك انا بغيت هنا لا ليست دي كليون، لا ليست دي كليون، ولكن في الكريتير لاحظوا هنا في هاد لا لين هادي فين كاين كريتير نكتب تحت لا فيل 3.
دونك هذا كريتير صافودير كنطلب من لاكسي تعطيني لا ليست دي كليون سي فغي ولكن يكون في لا فيل 3 غنسجل لا روكيت enregistrer R liste client avec ville 3 اوكي نسد لا روكيت نعاود نفتحها باش نتاكد فوالا عطاني لا ليست دي كليون اللي عندهم في لا فيل نيميرو 3 دونك نرجعو لا طابل تي كليون نشوفو شنو لي روكيت اللي ممكن نخرجو من هاد لا طابل دونك الا بغينا من لاكسيس يعطينا لا ليست دي كليون اللي عندهم في لا دات داجو محصوره ما بين 24/7/2020 حتى ل 27/7/2020 دونك الطريقه هي création de requête ajouter la table ajouter les champs فوالا تحت من لا دات داجو في الكريتير غندير اونتر دونك 24/7/2020 اي اسباس 27/7/2020 دونك هذا هو الكريتير نسجل لا روكيت دونك باش ما نضيعوش الوقت غادي نختصر في الاسم غندير ار 24 اي 27 اوكي نسد لا روكيت باش نتاكد من الريزلطا دونك ار 24 اي 27 فوالا عطاني لا ليست دي كليون ولكن غير اللي عندهم في لا دات داجو ما بين 24/7/2020 حتى 27/7/2020 دونك غادي نرجعو لا طابل كليون وغنشوفو لي روكيت اللي ممكن نزيدو دونك هنا الا بغينا نطلبو من لاكسيس يحسب لينا العدد ديال لي كليون اللي عندي في لا طابل تي كليون دونك الطريقه هي création de requête ajouter la table دونك هاد المره ما غناجوتيش لي شون كاملين ولكن لو شون اللي نقدر بيه نحسب لو نومبر دو كليون اللي هو النيميرو دو كليون النيميرو دو كليون هو اللي ما كيتعاودش دونك غندير هنا واحد كليك دروا توتو من regroupement غنختار لا فونكسيون كي بيرمي دو كالكولي لو نومبر دي كليون اللي هي كونت فوالا نسجل لا روكيت ار غنسميها ار نومبر دي كليون ار نومبر دي كليون فوالا اوكي غنسد لا روكيت نمشي نتاكد من الريزلطا فوالا عطاني 7 نقدر نرجع لا طابل دونك فريمون عندي 7 ديال لي كليون دونك حتى الكليون نيميرو 7 دونك واحد الملاحظة بالنسبة لي روكيت راه نقدروا نخرجوا العشرات ولا المئات ديال لي روكيت دونك حنا في هذا الدرس هذا ولا في هاد الحلقات اللي كنديروا ما غاديش نديروا كاع لي روكيت ولكن غنعطيو غير بعض الامثله باش نفهموا كومون كريي دي روكيت نتوما غترجعوا لي كريتير وغترجعوا للدرس ديال لي روكيت pour comprendre comment créer des requêtes حنا درنا هاد الامثله دابا غادي ندخلوا مباشره كيفاش هاد لي روكيت هادو ولا كيفاش نربط هاد لي روكيت هادو ما بينهم وما بين هاد لانترفاس او بيان هاد لي فورميلير هادو دونك بوغ ليي لي روكيت لانترفاس دونك غنشوفوا ثلاثه ديال الطرق الطريقه الاولى غنمشيو لانترفاس اون مود كرياسيون غترسموا واحد لو بوطون نورمالمون هاد لو بوطون غادي يفتح لينا اون روكيت هنا عندي 5 ديال لي روكيت صافي خصني نكريي 5 ديال لي بوطون كل بوطون كيفتح روكيت مي حنا غادي نديرو غير مثال واحد وهما نفس لي زيتاب اللي غنطبقو على لي بوطون ممكن نطبقوهم على لي زوطخ بوطون دونك قلنا هاد لو بوطون خاصو يفتح اون روكيت غناخدو كوم اكزومبل ليست دي كليون بمعنى الا كليكيت على هاد لو بوطون خاص نفتح لا ليست دي كليون دونك غنمشي من هاد لا فونيتر divers exécuter une requête suivant هنا كيقول لي لاكسيس اش من روكيت بغيتي تفتح غنقول ليه ليست دي كليون suivant غادي يقول لي بالنسبه لهاد لو بوطون يبان فيه ايماج ولا تكست غنقول ليه تكست وبالضبط افيشي ليا ليست دي كليون suivant termine فوالا عطاني بوطون مكتوب فيه ليست دي كليون غنبدل ليه تاي دو بوليس فوالا
la liste des clients. نجرب هاد لو بوطون كليك دروا enregistrer كليك دروا mode formulaire liste des clients. Voilà فتح ليا la table client ou bien عطاني la liste des clients. Donc pardon هذا راه ماشي une table هذه une requête qui affiche la liste des clients. دونك إلا لاحظنا في هاد الطريقة اللي هي الطريقة الأولى باش درنا لا ليزون اونتر لا روكيت و لانترفاس، أنه فين ما كنكليكيو على لا ليست دي كليون كيعطينا لا روكيت كيافيش لا ليست دي كليون، ولكن هاد لا روكيت ميمكنش نزيد فيها دي بوطون، ميمكنش نموديفيها ولا نزيد فيها لي زيليمون غرافيك، دونك ميمكنش نموديفيها أو نيفو ديال لا كرياسيون غرافيك. دونك اشنو الحل؟ هو غندوزو للطريقة الثانية، هي غنحول لا ليست دي كليون لا روكيت ليست دي كليون الفورميلار كريي. فوالا formulaire plus de formulaire plusieurs éléments. Voilà la liste des clients حولتها من روكيت للفورميلار، ça veut dire غنحيد R وغندير F 10 دي كليون، وغنرجع للانترفاس مود كرياسيون وغنرسم واحد لو بوطون، دونك كرياسيون بوطون اللي كيفتح لا ليست دي كليون ولكن اترافيغ الفورميلار ماشي اترافيغ لا روكيت. دونك فوالا غادي نمشي هنا opération sur pardon غادي نمشي ل opération sur formulaire ouvrir un formulaire suivant اش من formulaire هي f list دي كليون اللي هي اصلا مبنيه على لا روكيت r كليون r list دي كليون suivant هنا غادي نقول لي افيشي ليا liste دي كليون. فوالا suivant terminé. دونك عطاني هنا لو بوطون فيه ليست دي كليون، بدلوها حتى هي البوليس. فوالا ليست دي كليون. غنمشي للانترفاس مود فورميلار ورجع. دونك غادي يوليو عندي جوج ديال لي بوطون، واحد كيديني لا ليست دي كليون ديريكتومون لا روكيت، اي لوطخ كيديني ليست دي كليون ولكن الفورميلار اللي مبنيه على لا روكيت. وهنا ممكن نزيد دي بوطون وممكن نموديفي لي زيليمون غرافيك. دونك هذا هو الفرق ما بين هاد الطريقة الثانية والطريقة الأولى. دونك دابا ندوزو للطريقة الثالثة اللي هي كنحولو لا روكيت ليطا، وهادي سي اوكازيون باش نعرفو شناهي ليطا، الدور ديال ليطا، كومون نكريي ليطا اكسيتيرا، لأن كل اوبجي من لي زوبجي ديال لا باز دو دوني عندو الدور ديالو. فمثلا لي طابلو الدور ديالهم هو دو ستوكي لي زانفورماسيون، بالنسبة لي فورميلار دو كريي لي زانترفاس غرافيك بوغ فاسيليتي لا نافيغاسيون في لابليكاسيون. بالنسبة لي روكيت هو الفلتر لا غوشيرش الكالكول اكسيتيرا. بالنسبة لليطا هي كتعطينا أو بيان كتافيشي لنا لي دوني افون لامبريسيون، يعني كتعطينا لو مود دافيشاج ما قبل الطباعة، أو بيان كتعاوننا في الطباعة ديال لي ليست أو بيان لي دوني أو بيان لي ريزولتا. دونك بور كريي ليطا كنمشي لكريي اسيستون ايطا، كنحدد لا روكيت أو بيان لوبجي اللي بغيت على أساسو نكريي ليطا، مثلا ار ليست دي كليون كيافيشي ليا لاكسيس لو كونتوني ديال لا روكيت ار ليست دي كليون. كندوز لي شون ا دروات سويفون. هنا كنحدد لو مود دافيشاج واش فيرتيكال ولا تابولار ولا جوستيفيي اكسيتيرا. دونك انا غنختار تابولار، وكنحدد حتى لورينتاسيون واش لا في غتكون بورتري ولا بيزاج، فيرتيكال ولا هوريزونتال. دونك هاد لي زيليمون شفناهم في الميكروسوفت وورد. دونك غنخليها بورتري سويفون. دونك هنا لو نون ديال ليطا قلنا لي طابلو تي الفورميلار اف، دونك لي روكيت ار ليطا او. terminé. Voilà, comme ça j'ai créé l'état ديال R liste des clients bien ديال la liste des clients. Donc حتى هنا في لاغوش لاحظوا غتزاد la liste des clients comme état E liste des clients.
دونك كيبقى لنا نربطو هاد ليطا مع الانترفاس. دونك الطريقة هي كنمشي للانترفاس و مود كرياسيون، كنرسم لو بوطون. هنا بما ان هاد لو بوطون غيفتح ايطا، غنمشيو اوبيراسيون سور ايطا، اوفغيغ ليطا سويفون. دونك عندي غير ايطا وحده هي او ليست دي كليون. نتوما غديرو لي زوطخ زيطا اللي كتشوفوهم كونفونابل في هاد لابليكاسيون هادي. حنا كنديرو غير امثله دونك بور كومبروندر وباش تفهمو كومون كريي لي زيطا سيتو. سويفون. دونك هنا غنختار تكست، هادشي شفناه. دونك ليست دي كليون، باردون، liste des clients. Suivant, termine. Voilà, تزاد لو بوطون. غنزيدو ليه في البوليس حتى هو. فوالا، liste des clients. كليك دروا enregistrer، كليك دروا مود formulaire. غنجربو هاد لو بوطون liste des clients كيديني ليطا. دونك هنا اشنو درت؟ جي كريي 3 بوطون، كل بوطون بطريقه. دونك ليست دي كليون اللي كتدي لا روكيت، ليست دي كليون اللي كتدي الفورميلير اللي مبنيه على لا روكيت، و ليست دي كليون اللي كتدي ليطا اللي مبنيه على لا روكيت. دونك الا كنت ليطا فينال هي بغيت نامبريمي هاد لي دوني، من الاحسن نحول لا روكيت ليطا اي ابخي نربط ليطا مع الانترفاس. دونك كوم سا غنكونو درنا لي روكيت، درنا لي طابلو، درنا لي فورميلير، ودرنا حتى لي زيطا. دونك بقالنا لي ماكرو. غنديرو واحد ليكزومبل ديال ماكرو وغنطبقو غير على الانترفاس. فوالا، مود كرياسيون. دونك بور كريي اون ماكرو كنمشي لكريي ماكرو. دونك هنا عندي واحد لا ليست ديال لي ماكرو. دونك كل ماكرو اشنو الدور ديالو. وحنا ما غنشوفوش كاملين هاد لي ماكرو في هاد الحلقه هادي، سي امبوسيبل. دونك غندير واحد ليكزومبل وانتوما غادي تجربوا لا بليبار ديال هاد لي ماكرو في لابليكاسيون ديالكم. دونك غنشوفوا مثلا ماكرو فيرمي لا باز دو دوني باغ اكزومبل. فيرمي لا باز دو دوني، غنسجل الماكرو انغوجيستري. لي ماكرو غادي يبداو ب ام مثلا فيرمي لا باز دو دوني، لا باز دو دوني. اوكي، غنسد الماكرو، غنرجع للانترفاس بوغ ليي الماكرو مع الانترفاس. مود كرياسيون، بيان كرياسيون بوطون. دونك غندير واحد لو بوطون هنا باش نربطو ما بينو وما بين الماكرو اللي درنا. دونك اوبيراسيون سور ماكرو، باردون، غنمشي لديفار، اكزيكوتي ان ماكرو سويفون. دونك عندي غير ماكرو واحد هو فيرمي لا باز دو دوني. سويفون، نختار تكست، هادشي شفناه. par exemple fermer la base de données. Suivant, termine. فوالا، عندي هنا بوطون مبني على ماكرو. ليفي ديالو هو كيدير فيرمي لا باز دو دوني. نبدلو البوليس ديال الكتابة كيما العادة. دونك فيرمي لا باز دو دوني. غنمشي للانترفاس، عندي كليك دروا انغوجيستري، كليك دروا مود فورميلير، نجرب الماكرو فيرمي. فوالا كيسد لا باز دو دوني. نعاود نرجع. Donc comme ça, on a créé la plupart des objets. Il ما قلناش on a créé كاع les objets اللي عندنا في la base de données. درنا les tableaux، درنا les requêtes، درنا les formulaires، درنا les états ودرنا les macros. دونك كيبقى غير نتوما تزيدو ديفلوبيو هاد لابليكاسيون، تزيدو تطبقوا الماكسيموم ديال لي روكيت، الماكسيموم ديال لي زيتا، الماكسيموم ديال لي ماكرو اكسيتيرا. تقدروا تزيدوا دي طابلو etc. دونك حتى لهنا on a terminé l'application. دونك كنتمنى لكم التوفيق وتوفقوا في الديفلوبمون ديال هاد لابليكاسيون. بالتوفيق والى اللقاء.